قلت لحالي انا لازم غير كاري وعلي مقداري. من شو؟ اشتريت دكاني بحارة الضبع. شو؟ انت اشتريت دكاني بحارة الضبع؟ ايه انا، شو بس انت عندك بيت هوني؟ اشتريت دكانة ابو سمير الحمصاني الله يرحمه. قلنا لك المصاري.